السلام عليكم ومرحبا بكم في النهار 13 من تحدي سايتاما وان بونش مان. اليوم انا كنتواجد في التراسه من النهار الثالث ما جيتش لهنا باش جريت هنا. اليوم نديرو النهار 13 بعد 10 ايام. الجو مزيان هنا، دخل الصيف هنا في برشلونه. الحقيقة تراسا واحد ال village من برشلونه. هنا كاين حنا المغاربة هنا بزاف ساكنين هنا. صافي دخل الصيف، دخل الصيف هنا في برشلونه. دابا وصل درجة 23 درجة، 24 درجة، ولكن كتحس بأن الصيف دخل. والمهم نبداو نهار 13 من هنا. ما عارفاش، ما كنعرفش بزاف هنا في تراسا. كاين هنا ال centre ديال تراسا، وهنا ديال لاس رامبلاس اللي غنطلعوا عليها كامل. غنطلعوا لاس رامبلاس من هنا كامل وغادي ندوزو من حدا الملعب، ملعب الكره، الملعب municipal ديال هنا ديال المدينه. وتما فاش كان كيلعب تشافي، تما فاش خرج تشافي هرنانديز المدرب ديال برشلونه. غادي نحاول نبينو لكم حتى هو و هادشي ما كان. نبداو التحدي ديالنا ديال اليوم. donc هذه الرامبلاس ديال كاتالونيا. كاين واحد الحاجة هنا، كاين في الاقليم ديال كاتالونيا، اي village ولا اي مدينة تكون عندهم بحال هاد الرامبلاس. هادي تكون في الوسط، تكون طريق من اليمين ولا اليسار، في الوسط تكونوا دايرين la terrasse داكشي، واحد تكون ديما شارع طويل. الرامبلاس مشهورين ملكين برشلونة، ولكن اي village في اقليم كاتالونيا كاع تلقى عندهم هاد الرامبلاس بحال هكا معروفين بهم. المهم. 1 كيلومتر، كاين الشمس. هاد ال village هذا كامل كامل طلع، والله العظيم جا في وسط الجبال. واحد ال centre commercial بيسكلات كاين لاش دابا ما كاينش الشام. نكملو 1 كيلومتر. Vamos. 2 كيلومتر. الحرارة الحقيقة، وهذا واحد الطلعة. هنا وصلنا الملعب الكبير ديال تراسا، وهنا فين كان كيلعب تشافي هرنانديز المدرب ديال برشلونة. نحاولوا نشوفوا، نوريكم الملعب. باش عرفوا الطلعة، ولكن مزيان طلعت هي مزيان، خليك طلع في ال niveau شوية. هذا واحد ال club ديال natation، وهنا هذاك ديال الهوكي، على يلعبوا الهوكي. كاين الهوكي على الربيع. هنا كاين ابطال اوروبا ديال الهوكي على الربيع ديال الراس، سميتهم هما اللي واعرين في اوروبا كاملة. هنا عندهم club ديالهم. هذا هو ملعب municipal. غادي نحاول نقربوا له شوية نشوفوا شنو كاين. هذا هو الملعب. واش يبان، انا لعبت فيه هنا هذا الملعب، لعبت فيه جوج ماتشات حيت ملي كنت مازال عندي 19 عام، 18 عام، كنت كنلعب هنا. الكره، ولكن ماشي في هاد الفرقة هادي، كنلعبوا في فرقه اخرى. كنا نجيو لهنا نلعبوا مع الفرقة ديال تراسا هنا، حيت ما كاين بزاف. تراسا هي المدينة ديال تراسا، كاين بزاف ديال الحوامي، كل حومه ولا كل barrio عنده ملعب ديالو، عنده فرقه ديالو، كيلعبوا في ال regional وكيلعبوا في سميتو. وهاد l'equipo تيراسا هذا l'equipo زعما ال principal ديال المدينه. هما هنا كيترينيو، واش تيبان ولا لا؟ كنا كنجيو كنلعبوا هنا مع الفرقة ديال التراسه، مع اللاعبين الشبان ديالهم. هذا هو الملعب. من هنا خرج تشافي هرنانديز، من هنا باش يلعب في برشلونه. نقدرش ندخلو بزاف اكثر من هادشي. هذا هو الملعب. باقي دور كبير، ولكن ما بغينا ندورو عليه غادي نتعطل بزاف، احسن نكمل. المهم وريتكم الملعب نقدر نبينوه صافي نكملو. يلاه درت دابا شي كيلومتر، شي 300 متر، نكملو اللي باقي لينا. المهم 3 كيلومتر، مازال ليا 2 كيلومتر نكمل. وصلنا لل centre ديال ال centre. الحمد لله. هادي اللي باقيين جايين دابا غير الهبطه، دوزنا اللي صعيب، ماشي نكملو هاد التحدي هذا. دابا 4 كيلومتر في النهار الثالث. اللي باقي عاقل، كنا طلعنا من هنا، طلعنا ومشينا ضربنا من تما، دابا هابطين داكشي 4 كيلومتر. Vamos. هاد ال parc احسن parc هنا في التراسة، كيقطع المدينة كاملة، سميتو parc باي ماراليس. زوين زوين بزاف، خصوصا باش تعمل الرياضة، تمشى، déconnecta، كلشي خضر كلشي. المهم غادي نبداو نديرو التمارين ديالنا ديال 100 100 100 من الحاجة. البلاصة زوينة لحقاش كاين الماء. هادو ال patos، كاين ناس tranquilles جالسين مرتاحين. المهم عجبني هاد البلاصة، واصلا مطلع لحقاش الشمس صعيبة بزاف. المهم يلا باقي ما عاودين الشمس، كنا يلا خرجنا دابا من الشتا والبرد داكشي، شوية بشوية تندخلو في الاجواء ديال الصيف. المهم هنا غادي ندير التمارين ديالي. اوف، سالينا التمارين ديالنا. 100 من الحاجه. سالينا نهار 13 هنا في ال Parc by Paradis في تيراسا برشلونه. داز نهار مزيان. دا هو اليوم اول مرة كنحس بالصيف دخل. المهم، شكرا بزاف على المتابعه. واخا ما عنديش views بزاف، ولكن ماشي مشكل، غادي نكمل حتى ان شاء الله يوصلوا بحال هاد الفيديوهات اللي تندير، اللي الهدف الوحيد هو نعاون راسي، نحس براسي مزيان ونعاون حتى الناس، نشجعهم شوية حتى هما يخرجوا يديروا التمارين، شوية الرياضه، ويدير شي حاجة اللي تنفعو في المستقبل. شكرا بزاف، الله يعاونكم، تصبحوا على خير، وغدا ان شاء الله. Vamos.